السلام عليكم. اذا بالنسبة les fonctions اللي غادي نشوفو اليوم، عندنا اول fonction هي la fonction concaténer او لا and. Donc ملي تندير égal concaténer مثلا adresse deux points virgule âge، je ferme la parenthèse، entrée، donc تعطيني adresse et âge. نقدر نستعمل هنا espace، تندير entre guillemets باش نقدر نزيد espace بيناتهم، نفرق بيناتهم. اولا بنفس الطريقة تندير égal la référence de la première cellule and espace entre guillemets لو بغيت نزيد l'espace and la référence de la deuxième cellule، entrée، voilà، وتعطيني هذاك le texte. Donc تتجمع ما بين le contenu de deux cellules différentes. Majuscule et minuscule، مثلا عندي هاد le texte هذا بغيت نرجعو majuscule، égal majuscule، يا اما تنكتب مثلا texte، ندير exemple. Donc خصني نديرو ديما entre guillemets، voilà، donc ها هو majuscule. Sinon تندير référence، بلاصة ما نكتب هذاك le texte تندير référence de la cellule، entrée، ها هي تتكتب ليا هاد adresse âge، كتبتها ليا en majuscule. دابا الا كان عندي texte en majuscule، ها هو، باش نقدر نرجعو minuscule مثلا تندير égal minuscule entre parenthèses، يا اما تنكتب مثلا واحد le texte هنا، donc تنكتبها مثلا هكا، hop، تترجع minuscule. Sinon la référence de la cellule، مثلا هادي، entrée، K11، ها هي تترجع minuscule. Voilà. Donc حاجة اخرى NB. NB كنا شفنا NB وشفنا، نديرهم هنا، NB val وشفنا NB si. اذا NB باش الا كانوا عندي des nombres تعطيني les nombres. نعطو exemple، مثلا ندير هنا 12 texte 15، ندير هنا date. مزيان، غادي نسيليكسيوني هادو وندير لهم هكا ونجي. اذا NB تندير هنا égal NB référence ولا la plage de cellule، هيا، je ferme la parenthèse، donc تعطيني 3، donc 1 2 3. Donc ال texte هنا ما حسبتهاش، على عكس NB val تعطيني les cellules qui ne sont pas vides، يعني كما كان فيها quelle que soit valeur، nombre، texte اللي كان فيها، donc تعطيني غير ما تكونش هذيك la cellule او هذيك الخانة خاويه. Égal NB val، تنعطيها la plage de cellules، je ferme la parenthèse، entrée، voilà، تعطيني 4، 1 2 3 4. مزيان. الا جيت دابا، لاحظوا هذيك NB و NB val، الا حيدت مثلا هادي، entrée، بجوجهم نقصوا. اذا وحده خاويه، راه عندهم هادي هي la plage de cellules، اذا وحده خاوية راه ما تيحسبوهاش. NB، قبل ما نشوفوا NB si غنشوف NB، égal NB vide، on sélectionne، je ferme la parenthèse، donc هنا عطاتني واحد حيت وحده هي اللي خاويه. الا حيدت مثلا هادي، ندير entrée، غتعطيني جوج، جوج اللي خاويين، donc كتحسب ليا les cellules qui sont vides. NB si، NB si غنطبقوها على هادو اللي عندي هنا. مثلا الا جينا هنا عندي ناديه معاوده ثلاثة د المرات، مزيان، cotisation ديالها 200، 1000، 100. الا جيت هنا غادي ندير égal NB si، ها هي، بمعنى غادي يحسب ليا le nombre de personnes اللي عندهم في le prénom ناديه. Donc هنا تنعطي la plage، ها هو، deux points virgule، و تنعطي le critère و تنديرها entre parenthèses، ناديه entre parenthèses، je ferme entre guillemets, pardon, je ferme la parenthèse, entrée, plage de cellule, pardon, نادا ماشي ناديه، نادا. Donc الا لاحظتوا راه عطاني zéro حيت ما كايناش تما ناديه. Donc غادي ندير نادا entrée، تعطيني هنا 4. 4 ça veut dire كاينه في شي بلاصه اخرى. Ah oui، ها هي 4. مزيان. Donc NB si اللي هي تتقول له اللي حسب لي هذاك le nombre، ولكن هنا كاين واحد le critère، عطينا واحد الشرط اللي هو تنقلبوا على نادا. Donc هنا تيعطيني 4، ça veut dire que نادا existe 4 fois. مزيان. شفنا تاني، donc هادي بالنسبه ل si. شفنا تاني somme si. Somme si، donc somme باينه، بمعنى تنحسب le total، la somme، ولكن هنا عطينا واحد الشرط، واحد le critère. غادي نقولوا ليه مثلا تحسب لنا المجموع، la somme ديال ال cotisation ديال الناس اللي عندهم مثلا اكثر من 18 سنه. اذا هنا تندير somme si، تندير la plage de critère، يعني فين كاين le critère، فين كاين الشرط؟ كاين في l'âge. حنا l'âge بغينا الناس اللي عندهم اكثر من 18 سنه. Donc غادي ندير غير هاد la plage هادي. من بعد كنجي le critère، شنو هو الشرط؟ اكبر من 18، بمعنى 18 راه ما داخلاش، ما يحسبهاش. Sinon خصني ندير اكبر تساوي على هذا الشكل هذا، اكبر تساوي. اذا هنا ما درناش تساوي. Ensuite somme plage، بمعنى la plage de cellule اللي غيدير فيها la somme، اللي غيحسب المجموع ديالهم. اذا كنهضروا هنا على cotisation. Je ferme la parenthèse. Hop، هاد اكبر من 18 خصني نديرها entre guillemets، ها هي. مزيان، وتندير entrée. Voilà، donc عطاني 1550. غادي نتاكدوا، غنحيد هاد la mise en forme هادي ونتاكدوا، نشوفوا الناس اللي عندهم اكثر من 18. عندي هذا، عندي هذا وهذا. اذا هذا هما اللي عندهم اكثر من 18. نحسبوا المجموع: 100، 200، 300، 1300، 1350، 1300 زائد 200، 500. اذا 1550 هي اللي عطاني هنا. اذا هذوك الناس اللي عندهم اكثر من 18 سنه عطاني المجموع ديال ال cotisation اللي عندهم اللي هو 1550. مزيان. الا جيت هنا ودرت او تساوي، نزيد هنا تساوي، اكبر او تساوي، بمعنى 18 راه محسوبه. Donc هنا ما كاين حتى شي واحد عنده 18، خلاها 1550. الا جيت مثلا هذا عطيته 18، اذا هنا غادي يزيد 50 اللي غتولي 1600. كنرجع لهنا واحد l'exercice اخر، un autre exemple. مثلا هنا égal، بالنسبه لل montant قلنا تنديرو prix unitaire fois la quantité، poignée de recopie، ها هي. مزيان. بغيت ندير هنا واحد la masque de saisie. اذا هنا تنسيليكسيوني la cellule، تنمشي ديما في accueil، nombre، هنا تنلقى standard، nombre، monétaire، et cetera. Donc حنا غنديرو هنا monétaire. هنا تنختار nombre de chiffres après la virgule، شحال من رقم مورا الفاصله، نخلوها مثلا جوج. هنا le symbole نخليها اورو، ولا نديرو درهم marocain. Donc هاد وندير OK. هنا تيعطيني هاد dièse حيت l'espace ما كافيش، نحاول نكبر. مزيان، voilà. Donc 5000 كانت 5000، دابا 5000.00 marocain. درهم. مزيان. هنا تيقول لي ال remise اللي هو التخفيض بالنسبة لهاد les tables عندها ال remise رقم 1، وهنا تيقول لنا ال remise ال code رقم 1 راه هي 1%، رقم 2 راه هي 2%، les chaises عطاها 2%. اذا خصني نعطيهم واحد la fonction باش يحسب automatiquement ال remise. اذا تنستخدمو fonction si، donc égal si. قلنا بالنسبة ل si راه شنو تتكون فيها؟ égal، ما نديرش égal si، شنو تيكون؟ تيكون condition، شرط، deux points virgule، si vrai، بمعنى الا تحقق داك الشرط ها شنو كندير، sinon si faux، ولا ما تحققش هذاك الشرط تندير. اذا condition شرط، هنا احسن تندير la condition ديالي الشرط، ولا تحقق هذا الشرط ها شنو خصو يدار، ولا ما تحققش هذاك الشرط ها شنو خصو يدار. اذا تيكونوا فيها تما 3 ديال 3 emplacements. احنا غنشوفوها هنا، غنطبقوها دابا. égal si. اذا هنا شنو هي la condition؟ شنو هو الشرط؟ تيقول لنا هنا في code remise الا كانت فيها 1، الا كانت كتساوي 1، اذا هذا هو الشرط، الا كانت كتساوي 1 deux points virgule، اشنو خصني تعطى ليها؟ 1%. او لا، هنا خصنا نحسبو ال remise. اذا غادي ندير montant fois 1%، d'accord. sinon، بمعنى الا ما كانت كتساوي 1 راه غتساوي 2، اذا غادي يعطيها 2%. اذا غادي يدير montant fois 2% اولا نكتب 0.02، je ferme les parenthèses. Voilà، تيعطيك هنا 1% ديال 5000 هي 50. مزيان. هنا نقدر ندير ثاني هذاك ال masque de saisie، نقدر نديرها monétaire ولا comptabilité، بحال بحال، c'est la même chose. نديرو monétaire، donc toujours marocain درهم. OK، ها هي وتنزل. Voilà، donc تنقول له الا كان في F8، الا كانت كتساوي 1 راه غتحسب montant غتضربو في 1%، sinon، بمعنى الا ما كانش فيها 1 راه غنضربو في 2%. Voilà. دابا الا عندي هاد ال remise بواحد الطريقة اخرى، بغيت نحسبو بواحد، نخلو هادي باش نشوفو واش غيخرجوا لنا نفس الشيء ولا لا. نجي لهنا ونحسبو بطريقة اخرى. عطاوها ليا هنا وقال لي نستخدم هادو اللي هنا، ولكن لا، هذا شرط اخر. اذا راه ماشي نفس الحاجه، هنا شرط اخر. هنا شنو تيقول لي في la condition؟ الا كان اكبر من 10000 le montant، هنا ال critère هو ال montant، ماشيش على حساب le code de remise. هنا le montant الا كان اكبر من 10000 راه تنعطيه 1%، والا كان اقل من 10000 راه تنعطيه 2% مثلا. اذا تندير دائما la fonction si. Si اش؟ شنو هي la condition؟ Le montant شنو خصو يكون؟ خصو يكون اكبر من 10000، moins، pardon، عندي تما moins ou égal. اذا هنا تندير اصغر او تساوي، الا كان اصغر او تساوي 10000، ها هي، هذا هو الشرط. اذا الا كان اصغر، moins ou égal 10000، الا كان اصغر او يساوي 10000، اذا هنا خصني نعطيه 1%، بمعنى تندير هذيك la case نيت ديال le montant نضربها في 1% باش تعطيني قيمة ديال التخفيض. مزيان. Sinon، الا ما كانتش فيها اصغر من 10000، اذا غادي تكون اكبر من 10000، بمعنى غادي يعطيها 2%. ولكن هنا ما نكتبش 1%، عطاوه ليا هنا وندير مضروبة في هادي. اذا le montant مضروبة في هادي. مزيان. شنو المشكل اللي غادي يوقع؟ هي ملي غندير la recopie de formule في الخانة الاولى ديال les tables، هنا غتحسب ليا 1% اللي هي B2، ياك؟ في les chaises ما غاديش تحسب ليا B2، غادي تنزلها ل B3. اذا غتحسب ليا 2%. في les armoires غتنزل ليا ال B4 و B4 vide، اذا ما تعطيني حتى شي valeur تما. اذا هنا كاين مشكل، donc هنا خصني fixer هاد 1%، بمعنى تنقول له ديما هنا دير B2. Donc هنا باش نفيكسيها تندير la touche F4، تتعطيني دولار قبل من جوج، دولار قبل من B، بمعنى تنفيكسي la ligne et la colonne. مزيان. Sinon نكملو، sinon راه le montant غادي يكون 2%، بمعنى E7 fois B3، voilà. وهنا تنفيكسي تاني، يا اما تنجي قبل منها وتندير دولار على هذا الشكل هذا، ونجي قبل من B وندير دولار من ال clavier، راه كاين على اليسار ديال la touche entrée. Sinon راه تندير F4، هذوك les touches de fonction اللي كاينين الفوق ديال ال clavier، F1، F2، F3. Donc تندير F4، automatiquement تيعطيني. مزيان، je ferme la parenthèse. Donc نعاود نتاكد من la formule ديالي: E7، si E7 est moins ou égal 10 000، راه تندير le montant اللي هو E7 fois B2. Sinon راه تندير le montant اللي هو E7 fois B3، entrée. مزيان. علاش؟ لان هنا 1%، 1% اللي كنا عطيناه حتى هنا 1%. مزيان. غنجي دابا ندير recopier de formule، voilà. مزيان. اذا هذا اقل من 5000، راه كنا عطينا حتى في code remise عطينا 1%، راه 50 50. هنا عندي هنا اكبر من 10000 اللي هي 2%، نفس الشيء اللي كنا عطيناه 2%. اذا خرجوا لنا بحال بحال. هذا اصغر من 10000، اذا في الطابلو هنا عطينا 1%، اذا خرجت لينا 90، ولكن فاش حسبنا بالطريقة الاولى كنا عطينا 2%، اذا خرجت لنا 180. نفس الشيء هنا في 1% خرجت لنا 225، ولكن هنا 22500 راها اكبر plus، اذا عطيناها 2%، اذا اللي هي 450. مزيان. غنعاود نشرح الطريقة ديال masque de saisie. Donc هنا تندير monétaire، MAD، marocain dirham، OK، voilà. Donc هادشي اللي كاين في هاد الحصة هادي. نتمنى يكون كلشي واضح، ومع السلامه.